أهلا وسهلا أصدقائي في مقدمة في الروبوتكس الجزء الثالث من الدرس الأول. ما زلنا نتحدث ما هو الروبوت. ستتمكن صديقي بعد هذا الجزء من الدرس أن تتعرف على مجموعات الروبوتات، وستتعرف على المزيد من أنواع الروبوتات الموجودة. تقسم الروبوتات إلى مجموعات تشترك في بعض الصفات معا، فيمكن أن تتشابه بالمهمة التي تقوم بها، أو أن تتشابه بالتصميم الخارجي لها، مع أنها تؤدي أهدافا أخرى. يمكننا تقسيم الروبوتات إلى 4 مجموعات. أولا، روبوتات المصانع، وهي الأكثر انتشارا واستخداما. ثانيا، الروبوتات المتنقلة أو المتحركة. ثالثا، الروبوتات الاجتماعية. رابعا، روبوتات التحكم عن بعد. خامسا، الروبوتات الطبية. فلنبدأ مع روبوتات المصانع، ولنتعرف على هذا الروبوت الذي يسمى روبوت فاينك دلتا. انظروا إليه كم هو كبير، ولديه عدة أيدي تتحرك بدقة. انظروا كيف يرتب القطع الصغيرة في مكانها بسرعة وعناية. انظروا هنا كيف يرتب قطع الوافل فوق بعضها ليتم تغليفها. إنه سريع حقا ويعمل بإتقان، ويستخدم في المصانع المختلفة ليسهل العمل على الإنسان ويسرعه. إذن فمجموعة روبوتات المصانع تستخدم في المصانع، وتتميز بأنها كبيرة الحجم، وغالبا ما يكون لديها عدة أيدي تعمل بدقة عالية، وتقوم بحمل ونقل وتركيب القطع المختلفة في المصنع. مثال عليها روبوت فانك دلتا الذي شاهدناه، وكذلك روبوت Articulated الذي تعرفنا عليه سابقا. المجموعة الثانية من مجموعات الروبوتات هي الروبوتات المتنقلة أو المتحركة، وهذا مثال عليها. فلنتعرف على روبوت ريكس. انظروا إلى هذا الروبوت المتوسط الحجم الذي يمتلك 6 أقدام، يبدو خفيف الوزن ومتوازن على الأرض. لنشاهد كيف يتحرك. إنه يتحرك بسرعة وثبات، ويمكنه التنقل فوق الصخور والأتربة وفي كل الأجواء الباردة والحار. لذلك يستخدمه الإنسان للوصول للمناطق التي يصعب على الإنسان البقاء فيها أو غير الآمنة على الإنسان، فيجمع المعلومات عنها. إذن يمكننا الآن أن نعرف عن الروبوتات المتنقلة أو المتحركة بأنها تمتاز بقدرتها على التنقل والحركة بعدة طرق وفي أماكن مختلفة. تستخدم لدراسة مناطق مختلفة لا يستطيع الإنسان البقاء فيها أو الوصول إليها. مثال عليها روبوت ريكس الذي شاهدناه. والآن فلنرى معا هذا الروبوت اللطيف الذي يشبه الدمى. انظروا كم يبدو جميلا. هذا الروبوت يسمى بارو. صممه المهندسين ليكون قريبا للقلب، محببا، وله تأثير مهدئ على الناس التي تتعامل معه. يتفاعل مع الأشخاص بعدة حركات لطيفة، كأن يحرك ذيله ويومئ برأسه ويغمض عينيه. يستخدم لمواساة الأطفال المقيمين في المستشفى، فهو كحيوان أليف، حيث لا يسمح لهم باصطحاب حيواناتهم الأليفة. ويستخدم أيضا في دور رعاية كبار السن لمواساتهم وملاطفتهم وتسليتهم. إنه حقا روبوت لطيف. وهنا آن لنا أن نتعرف على المجموعة الثالثة من مجموعات الروبوتات، وهي الروبوتات الاجتماعية. تتميز بأنها صديقة للإنسان، وتتفاعل معه وتساعده. تستخدم لمواساة وتسلية الأشخاص في مأوى كبار السن أو المستشفيات. مثال عليها روبوت بارو. والآن لنتعرف على هذا الروبوت. يسمى روبوت كاريستي روفر، أو كما يترجم المتجول الفضول. هذا الروبوت من تصميم شركة ناسا، قامت بتصنيعه لإرساله للمريخ ليأخذ عينات من هناك ويلتقط صورا ويتجول على سطح المريخ ليجمع المزيد من المعلومات عن هذا الكوكب. إنه روبوت كبير يحمل كاميرا تصوير وعدة مستشعرات تجمع المعلومات، وأدوات لجمع عينات من التراب يتحكم به الإنسان من الأرض. تخيل، يستطيع الإنسان التحكم به من الأرض للمريخ.
وهذا الروبوت المميز من مجموعة روبوتات التحكم عن بعد. إذن المجموعة الرابعة معنا من مجموعات الروبوتات روبوتات التحكم عن بعد. يمكن التحكم بهذه الروبوتات عبر مسافة كبيرة، مثلا من الأرض إلى المريخ، والمثال الذي شاهدناه عليها هو روبوت كيوريوسيتي روفر أو المتجول الفضولي. والآن مع المجموعة الأخيرة من الروبوتات الطبية نتعرف على أحد أهم أمثلتها، روبوت دافنشي الجراحي، وهو روبوت يستخدمه الجراحون خلال العمليات الجراحية للتحكم الدقيق من خلال كاميرا مكبرة وأيدي الجهاز الدقيقة التي يوجهها الطبيب. انظروا كم يد لهذا الروبوت، وانظروا كيف يتحكم به الطبيب أثناء العملية الجراحية. شاهدوا هنا رأس اليد الخاص لهذا الجهاز كم هو دقيق الحركة. فالمجموعة الأخيرة التي سنتحدث عنها اليوم الروبوتات الطبية، وهي الروبوتات التي تستخدم في المستشفيات وتستخدم لإجراء العمليات الجراحية أو أخذ العينات الطبية وتحليلها. مثال عليها روبوت دافنشي الذي شاهدناه قبل قليل. إذا تعرفنا معا على مجموعات الروبوتات: روبوتات المصانع، الروبوتات المتنقلة، الروبوتات الاجتماعية، وروبوتات التحكم عن بعد، وروبوتات الطبية. إلى اللقاء الآن، وأراكم في الفيديو القادم مع الجزء الرابع. ولا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد.